السلام عليكم، شلونكم شباب؟ مساء الخير. وياكم اخوكم احمد رسول الخزعلي. متابعين قناتي، اشكركم للمتابعة والتواصل. شباب، اليوم عندنا فيديو شرح انه كيفية تحميل عدم مشكلة اظهار ايقونة التحميل على متصفح جوجل كروم. هاي الايقونة ما جاي تظهر الا عن طريق الاضافة، هي اللي هي هاي الطريقة الوحيدة اللي تقدر بيها تظهر هاي الأيقونة. إذا ما ظهرت عندك هاي الأيقونة، تقدر تضيفها. نجي نحل المشكلة. أنا طبعا سويت كل الطرق وما ظهرت وياي هاي الأيقونة. الطريقة الوحيدة اللي ظهرت بها هاي الأيقونة وقدرت أحمل من اليوتيوب هي عن طريق الإضافة. نجي نحمل هاي الإضافة مال ال download manager. أنا حملتها، ومثل ما جاي تشوفون اشتغلت وياي وقدرت تظهر هاي الأيقونة وبديت أحمل من اليوتيوب. أي شي تحتاجونه شباب تدللون. لا تنسون الاشتراك بالقناة. شكرا جزيلا.